اليوم حنا في القاعدة رقم 5 من القواعد اللي الا تبعتيهم غينجحوا لك مشروع ديال المقهى ومطعم ديالك. والقاعدة رقم 5 واللي بزاف الناس كيغفلوا عليها وهو الموني. ضروري يكون عندي واحد الموني معتبر. علاش؟ الناس فاش كيدخلوا عندك المحل ديالك شنو هي اول حاجة كيسولوا عليها؟ وهي الموني. يعني ملي كنقولوا موني خصو يكون عندي menu à part، ما كندويش على داك الشيء ديال ال basique، ما كندويش على داك الشيء العادي، وهذا خصو يكون عندي مني فيه شي حاجة اللي جديده، مني فيه ابتكارات جداد. ملي غيهزوا هذاك ال client ديالي انا وغيشوف بحال هكا داك الموني غيقرا فيه شي حاجة جديده، شي حاجة اللي غت attirer. À part انه واحد القضية اخرى هو انه دابا اللي ولا دابا وبزاف الناس باقي ما كيديروا، باقي ما وصلوش هذه القضية هذه، هو انه الموني دابا حاليا اللي ولا خدامين هما les menus اللي كيكونوا فيهم les photos، تصاور. الناس ما بقاش عندهم الوقت باش يقراو، والناس ما عندهمش الكانه اصلا باش يبقى يقرا لك هذاك الشيء كامل. الناس دابا شنو ولات باغا تشوف تصويره كتنعت لك، بغيت هذا تصويره، الثمن ديال l'article والسميه ديالو، صافي. تصويره، ثمن l'article، بيتزا viande hachée، صورها، ديرها وصورها ودير الثمن ديالها وكتب عليها بيتزا viande hachée، كتب عليها كيف ما بغيتي، صافي. الثمن هو داكشي اللي باغي. غير هو اللي باغي غيبغي من بعد هو انه كيف ما شافها في التصويره تحط عليه. نتايا ما كتعرفش تجيب الناس مختصين اللي كيصوبوا les menus، غتزيد واحد شويه، غتخلص واحد شويه، ولكن غيصوب لك مني. راه بهذاك الموني هو باش انت كتدخل الفلوس. يعني قد ماش كانوا des articles في الموني اللي غيبغيوه الناس راه هما بهم انت باش غتدخل الفلوس. الموني عنده طرق ديالو كثيرة باش كيتصاوب، طرق كيفاش كتحط هذه قريبه لهذه باش ال client يشوف هذه مع هذه. المهم الموني راه خصو يتصاوب في الاول، راه قبل ما نجهزوا المحل وقبل ما نديروا كلشي خصنا نصاوبوا الموني. علاش؟ حيت رانا ملي كنديروا الموني عليه هو باش كنجهزوا داك المحل، كنشوفوا هذاك الشيء اللي درناه في الموني كنشروا ليه ال matériel ديالو. ملي كنقول menu كنديروا على اساس هذاك ال concept اللي حنا درنا في المحل. ملي كنقولوا concept يعني على اساس هذيك الفئة المستهدفة اللي حنا درنا. مثلا درنا واحد الفئة ديال الشباب وهذا راه غنديروا واحد الموني اللي كيتماشى مع ديك الفئة. درنا مشينا للفئه ديال العائلات وهذا راه غنديروا مني اللي غيتماشى مع ديك الفئة. المهم هو انه يكون مني اللي مزيان ومديور بطريقة احترافية. واهم حاجة اهم حاجة اهم حاجه، اسمعوا هذه اللقطة مزيان، هو يكونوا اي ثمن اللي كيدار فيه محسوب. ما تجيوش ديروا الاثمنه، ما ديروش الاثمنه حيت جارك دايرهم، او لا حيت باغي تنقص الثمن على جارك، او لا باغي تفوت جارك، او لا هذه. لا لا لا، ما كتحسبش داك الشيء بحال هكا. هذاك الشيء كيكون حساب. ملي كندير واحد الثمن، ها علاش درت هذا الثمن، ماشي غير جيت انا ودرت الثمن حيت انا بغيت نديرو، لا درتو حيت خصو يدار هذا الثمن، هو ال logique. وهذا الشيء كديروا واحد الحاجة سميتها la fiche technique. fiche technique مازال غندوي عليها ان شاء الله في الفيديوهات الجايين. هذاك الشيء علاش دابا خصك دير abonner ديالك باش نشوفك الفيديو الجاي ان شاء الله. دير abonner ديالك دابا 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 دابا.